لمن يرى مثل هذا المشهد عليه حمد الله عز وجل على نعمة الإسلام ونعمة القرآن ونعمة إرسال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إلينا. ها؟ وبعدين شو اسمه؟ طبعا تكثر مسائل العبادة والحاجات مثل هذه لما الانسان مقبل على حاجة، مثلا زواج، غالبا مسائل مثلا الزواج يكون له دور كبير. يقول لك ايش؟